ما يمكنش نجي لسطات وما نجيش عند سلمان دير الروايح. اللي خلاني انا نجي هنايا هو la qualité مقارنة مع الثمن. منا كانوا في المغرب بالمجان ناقص 50 درهم يعني. Déjà راه كاين le pack ديال البنات و le pack ديال الرجال، فيهم جوج promotion. كل pack فيهم كان داير 350 درهم، دابا فيه promotion 250 درهم. Déjà راه فيه les marques زوينين، déjà كنت تيستيتو les parfums، شفتو qualité كيفاش دايرة. و à part هادشي كامل، راه حتى في المحل جايبه لكم les parfums original، انك كتقارنوا مع l'original 100%، وكاين فيهم حتى les parfums de niche. اللي الدراري عزلوا الروايح ديالهم، دابا جات نوبتي انا، ما غنعزلش انا، سلمى هي تعطيني على الذوق ديالها. Déjà بغيت نعطيها واحد les parfums ديال ال caractère ديالها هي وحتى انا، وهادو هما les parfums اللي جاوني ديال البنات، ال qualité ديالهم زوينه. اول حاجة هادي l'original ديال Label Le Parfum، ماشي Label العاديه. غتيستيها ليا هي وغتيستي ليا l'original. L'extrait de parfum original ديالها هي هي. ما كاينش فرق، vraiment ما كاينش فرق. لدرجة كتولي ما عارفاش فين رشيتي هذه من هذه، بكثرة ما كاينش فرق. زوينين بزاف، ما كاينش الفرق بيناتهم. لا، انا في خبرك هذه هي البارفان اللي كنحس بها كتمثل البنات اللي عندهم كيعجبهم des parfums de caractère، ماشي اي بارفان. ولكن ثاني بارفان هي اختاريت نعزل لك parfum sexy، parfum انثويه، بارفان ديال new look. نقولوا لي بصحة new. بارفان كتحسي بها ديال شي بيجامه ديال Victoria's Secret. شمي هذه، poudrée، sucrée، حلوه. عشان البارفان هادي قبل ما تنعسوا في الشهور. سميتها Bombshell Passion. صراحة زوينه. هانتوما البنات، راه اللي خلاني انا نجي هنايا هو la qualité مقارنة مع الثمن. الثمن راه والو مع la qualité ديالها، والله العظيم. الاولى de caractère، خدينا البارفان الثانية انثويه وسكسي، غنمشيو للبارفان الثالثه، هي ديك البارفان اللي كنحتاجو نديروها كل نهار. بحال دابا مثلا الشتا في ليالي، غنعطيك واحد البارفان يبقاو فيه. جيني مع الكوزينه. شتي حداك كتهضر. هذاك بارفان في منا غيشم شي واحد déjà كنتلاقى معاك يقول هذه هي البارفان اللي كنشوف في الشارع. الليالي دازت منه. الليالي دازت منا، وانا هذا هو le style اللي كيحمقني ديال les parfums. كتحسب راسك شميتها اول مره. صراحة زوينة حتى هي. كل حاجة الثمن ديالها، كاين اللي دايرة 100 درهم، كاين اللي دايرة 150 درهم، كاين اللي دايرة 120 درهم. ودابا دايرة ال promotion اللي دايرة هو pack فيه ثلاثة من هاد les parfums غير ب 250 درهم، والتوصيل بالمجان. فين ما كانوا في المغرب. فين ما كانوا في المغرب بالمجان ناقص 50 درهم، يعني بلاص ما ياخذوا ثلاثة ب 300 درهم، غيبقاو ثلاثة غير ب 250 درهم. سمحي لي، هذه انا اللي غادا نقولها. هانتوما pack ديال 3 بارفان من احسن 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 ما كاين، وتختاروا اللي بغيتو. اي بارفان طاحت لكم في بالكم راه غادي تلقاوها عند سلمى. ثلاثة ديال الروايح غير ب 249 درهم، والتوصيل فابور في المغرب كامل. نديروا على شي cadeau. نديرو على cadeau، يلا. نديروا على شي cadeau. يلا. هيا اللي غيجي من طرف الشيف ليالي وغيصيفط لي screen ديال الفيديو، عنده لاله مسك الطهارة gratuit او لا سبراي ديال 80 رشه gratuit. بقى ليا ما نقول. صافي، غنتحمس، غنبقى كل مرة كنزيد برومو، بارك عليا. زعما شنو هذا؟ هادوك قراعي ديال الامساك، هادوك امساك الطهارة الاصليين ال vrai. هذاك مسك ال vanille، شوفي هذيك. ال vanille زوينة. اه، فيها ريحه ال vanille زوينه. وهادو هنا كاين. هذا مسك ال fruits rouges. les fruits rouges. هادو كنصح بهم المتزوجات. وهذا غوب هنايا. هذاك سميتو مسك العروس، فيه les fleurs blanches، واحد classe ديال العروس، vraiment ديال العروس. يعني هما تا هو ماشي برومو ولا والو. هذا راه تقدري ديريه يبقى في اكثر من 3 jours مور الدوش. هذا غير بوحدو داير 150 درهم. انا غنعطيكم هذا زائد ثلاثة ديال الامساك اخرين: مسك الطهارة الابيض، ومسك رمان fruits rouges، ومسك العروس، ومسك ال vanille، 250 درهم. 40، أربعة. أربعة. 40، أنا لو بغيت نخرج عليها. أربعة ديال مسك الطهارة. غير ب 250 درهم والتوصيل بالمجان. ونزيدهم برومو واحد اخر: اللي غتاخذ pack ديال الامساك و pack ديال les parfums، غيبقاو لها بجوج غير ب 400 درهم بلاصة 500 درهم. صافي، راه هنا سلمى صافي سالاتهم ليا. عطيني اختي pack ديال الامساك وعطيني pack ديال الروايح مرحبا. ديالي. مرحبا. Pack ديال الروايح ديال الدراري. مرحبا. خليني نمشي. مرحبا. لا، عيط لك في التليفون غير صيفطي، عرفيني راه عرفت كلشي. صافي، مرحبا. بالنسبة localisation ديال المحل، ها القصبة الاسماعيليه، تما كاين ال rond-point ديال العود. راه العود فينا هو، غتجيو هنا نيشان، الزنقة الاولى، لا، الزنقة الثانيه، راه هو المحل.